السلام عليكم من مركز جراحات الشخير، وفضل ربنا من نجاح لنجاح. النهارده الحقيقه النجاح بتاعنا نجاح من خارج مصر. النهارده من بلد يعني الحقيقه عزيز علينا وعزيز على قلوبنا كلنا، الجزائر. بلد جميله، والواحد لما بيفتكر الجزائر واهل الجزائر الحقيقه بيفتخر ان احنا عرب، وكلنا زي ما بيقولوا كده ايه يعني بيجولنا من اخر الدنيا عشان اذا كان فيهم تعب، اذا كان فيهم حاجه، وده شرف لينا طبعا. اهلا بيك يا استاذ بن حسين، 41 سنه من الجزائر، جاي لنا طبعا شخير وخنقه وشغلانه. هنشيل له الدعامه وبعدين نتكلم معاه، تمام ان شاء الله. بسم الله. طمني عليك، خد نفسك. لا الحمد لله. النفس عامل ايه؟ الحمد لله الحمد لله. بس كانت مشكلتك ايه بقى؟ قول لي كده. المشكله كنت من نعش في بزاف، من قلت في الليل كان عندي صداع في الراس. صداع؟ كان عندي شويه نرفزه. نرفزه كويس. الاعصاب كويس. الحمد لله. بعد ما بدات العمليه كان في شخير، كان في خنقه، كان في شخير خنقه. ما تنعش في اللي ما ترتاحش في نفسك، النفس تاعك دائما متعطر، تلقى دائما متعطر في النفسيه تاعك في راسك. والحمد لله لاباس الحمد لله. بقالك كم سنه قبل كده كنت بتشتكي من كل انت بتقول الصداع والشخير والنرفزه؟ والله عندي بين 2008 هكا، 2008 واحنا 22 2008 2009 بديت شويه من الامور يعني تقريبا 14 15 سنه بتشتكي. 14 15 كتير. وكان بهذا الامر بدا يجي غير بشويه بشويه بيزيد مع الوقت يزيد. البدايه ما كانتش حاجه. انت جاي مصر فسحه وقلت تعمل عمليه ولا جاي عشان تعمل عمليه؟ ده سؤال مهم والله. والله نقول لك حاجه، انا كنت جاي فسحه وجاي عمليه. كنت فسحه وعمليه؟ والله جاي فسحه الاثنين مع بعض. احنا عملنا العمليه العمليه تقريبا. طبعا كان عنده مشكله في اللوز، مشكله في الحاجز الانفي. الحاجز الانفي الحقيقه كان مشكله كبيره، لان كان عنده من ضمن الحالات اللي الواحد النادره جدا اللي احنا شفناها، كان عنده غضروفين في مناخيره. انا اول مره اقول لك الكلام ده. صح. كان عنده الحاجز الانفي، كان فيه 2 حاجز انفي جنب بعض، ودي حاجات من الحاجات يعني النوادر اللي احنا بنشوفها الحقيقه. هو سؤالي بقى المهم، بعد العمليه النهارده احنا اول مره نشيل الفتيل وتاخد نفسك. قول لي كده في ال10 ايام اللي فاتوا او في اخبارك ايه؟ والله 10 ايام الحمد لله بدات شويه الصداع يقص من راسي، بدات شويه النرفزه قلت شويه فعلا. يعني انت فعلا النرفزه قلت شويه؟ شويه قلت، وليت ننعس مليح. قبل ما كنتش نعس كويس. كنت بتنعس قبل كده صعب؟ كنت صعب. ازاي؟ لا دوك الحمد لله نعس الحمد لله. قبل كده يعني ازاي كنت يعني كان تقطعات في الليل. تقطعات يعني ننعس مثال ساعه ساعتين، عاود النهار نعس ساعه ساعتين النهار، وفي بعض الاحيان ما نعس، يعني في بعض الاحيان نعس في النهار، في الليل ما نعس. يعني كان فيه دائما. انا عايز اسالك سؤال بره الطب وبره العمليه. صح. انت اللهجه بتاعتك دي هي اللهجه الجزائريه ولا انت بتحاول تسهل اللغه عشان افهم؟ لا والله نحاول نسهل لك اللغه تفهم. لان انا اقول لك حاجه، ولا انا حسنا نتعامل بزاف مع المصريين، نعرف المصريين يعني معليش انا نتكلم شويه اللهجه الجزائريه والله. يعني مش دي اللهجه الجزائريه؟ لا دي لهجه يعني بتبسط عشان نتعامل مع المصريين، عشان بتحاول تفهمنا، عشان نفهم. طب ده حاجه حلوه. يعني انا حبيت افهم، يعني انا فاهم كلامه، فانا قلت احتمال تكون اللهجه دي كده. عشان لما نتعامل بزاف مع المصريين على بيها بغيت نسهل لك الامور شويه. يا كتر خيرك والله. قول لي بقى انت اتفسحت فين في ال10 ايام اللي فاتوا؟ والله الحمد لله 10 ايام. رحت فين؟ والله ما اقول لك الصح، مع البدايه كان عندي شويه الضغط، شويه كنت ما ضربش راسي، الصداع شويه. مع البدايه ما كنتش بخرج بزاف. ما كنتش الاسبوع الاول. بعد الاسبوع بديت شويه. رحت فين؟ شويه ولكن نفسح شويه انا في القاهره. لكن ما سافرتش بره القاهره؟ لا انت كنت قايل لي عايز تروح شرم ومش عارف ايه ممكن. لكن انا بالك عندي الاقامه هنا، عندي شهر ما نجمش نفوت الشهر في مصر. كويس. لان الفسحه ممكن تكون كاين فيه فسحه وفيه مثل جيت صح كويس في شهر، ولكن عندما تكون مثل تجي مريض ما تنجمش. ما كانش ليك مزاج قوي ان انت تتفسح. لا
كويس. كنت باغي نتفسح شويه انا في القاهره ولا وما كان ما ضربتش في انك نطور ان شاء الله. لكن كنت بتخرج وتروح وبتيجي، ما كانش فيه تعب، ما كانش فيه مع الاسبوع الاول كان فيها شويه تعب. كان شويه تعب مع الاسبوع الاول، كان شويه كنت مرابط بصح بعد مع الوقت مع الايام مع هذه 4 ايام التاليه ولا 5 ايام نحس روحي بقيت احسن. النفس عامل ايه في مناخيرك؟ والله الحمد لله. خد نفس كده وورينا، احنا لسه شايلين لا الحمد لله والله الحمد لله. احسن من قبل العمليه؟ احسن من العمليه فعلا؟ لا والله احسن الحمد لله. الحمد لله. هتسافر امتى ان شاء الله؟ ان شاء الله غدا ان شاء الله الله يكتب الله. امتى؟ غدا ان شاء الله. غدا مسافر غدا. غدا ان شاء الله. لهجتك حلوه يا بالحسين. بالحسين. اسمك بالحسين. بالحسين. لهجتك جميله قوي. الله يسلمك بارك الله. منورنا الاستاذ بالحسين، منورنا من الجزائر في مصر، وعمل عمليته بفضل ربنا وبقى كويس زي ما انتم شايفينه، راح وجي وخرج وتعالى وكل حاجه، ومسافر بكره ان شاء الله. لما تسافر هتقول لهم ايه بقى ان شاء الله؟ ان شاء الله انا ان شاء الله نسافر ان شاء الله. جا احنا شنقول نقولوا ان شاء الله اهل مصر ان شاء الله نديركم بالخير ان شاء الله. احنا كلنا مسلمين خاوه، احنا مسلمين ان شاء الله. ان شاء الله نديركم بالخير ان شاء الله. وان شاء الله ربي ان شاء الله يعطيك ان شاء الله. المكان بتاعنا المكان بتاعنا والله مكان حلو ما شاء الله. وجدت فيه اي حاجه مضايقاك؟ لا الحمد لله والله لقيت الناس هنا الحمد لله شغالين ما شاء الله. الله يبارك مسؤول اي تقصير اي حاجه؟ لا والله ما في عشان نحسن من لا نفسنا. لا والله ما في تقصير ما والله الحمد لله. لقيت ناس كويسين هنا يشتغلوا معكم الحمد لله. حتى انت دكتورتي ما شاء الله الله يبارك فيك مسؤول. ما لقيت الا حاجات جميله ما شاء الله. الله يبارك فيك ان شاء الله. انا مستمتع بلهجته بصراحه، انا مش عايز اتكلم. انا مستمتع باللهجه بتاعته الجميله اللي بيحاول يقرب لنا بيها الكلام الجزائري للمصري. منورنا يا استاذ بالحسين، وان شاء الله يعني ترجع بلدك سالم غانم بصحه وعافيه ان شاء الله، وتذكرنا بالخير ان شاء الله. ان شاء الله نذكركم بخير دائما. قبل كاع ما نعمل عمليات نذكركم بالخير. احنا قلنا مسلمين، واحد يذكر واحد. الحمد لله لازم واحد يذكر واحد. الحمد لله. الحمد لله سلامتك مره ثاني. وزي ما بنقول دايما ده فضل من ربنا علينا وعلى المكان، ان العيانين بيجوا لنا من كل مكان في الدنيا ويمشوا عندنا بفضل ربنا معافين بفضل ربنا وبصحه وبعافيه. ونتمنى ان يكون يعني ادينا لك انطباع كويس عن مصر وعن المصريين وعن الاطباء المصريين. الله يفتح عليك. نتمنى هذا ان شاء الله ان شاء الله. وزي ما بنقول دايما هذا فضل من الله، ودايما بنقول اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا، مع تحياتي ودعواتي دكتور هشام ابراهيم. بارك الله.